تخيل انك تقدر تسافر اوروبا بمنتهى السهوله من غير تعقيد الشنجن. ايوه، هنتكلم على دوله البانيا، دوله اوروبيه جميله جدا واسعارها ارخص من دول اوروبا، والاهم ان التاشيره بتاعتها تعملها بنفسك اونلاين في 3 خطوات بس: قدم، ادفع، استلم. وفي فيديو النهارده هنتكلم على كل حاجه تخص تاشيره دوله البانيا من حيث التقديم والمتطلبات والاخطاء اللي بيقع فيها ناس كتير وبتخليها تترفض. يا مساء الفل عليكم، ورجعنا لكم في فيديو جديد. انا محمد امام وده المخبر السياحي. ولو انت مش فاهم فكره القناه، فهنا انا بشرح لك جميع انواع الفيزا والتاشيره بدون اي وكيل او وسيط من حيث الاوراق وطريقه التقديم. اتكلمنا في الفيديو اللي فات على دوله المالديف، النهارده هنتكلم على تاشيره البانيا. البانيا تعتبر واحده من اجمل دول اوروبا الشرقيه، بتجمع ما بين البحر والجبال والمدن التاريخيه، والاهم ان هي ترند لانها رخيصه جدا ومفيش اي تعقيد زي دول الشنجن. البانيا عندها 3 انواع من انواع التاشيرات: التاشيره الترانزيت ودي اسمها اي فيزا، والتاشيره قصيره المدى اللي هي السياحه اللي هي سي فيزا، والاقامه الطويله اللي اسمها دي فيزا. النهارده هنتكلم على السي فيزا اللي هي السياحه، والبانيا بتدي لك 3 انواع من انواع الاقامه السياحيه هناك: سفره واحده او سفرتين او متعدده. البانيا اختصرت لك كل حاجه في 3 خطوات: تقدم اونلاين، تدفع، تستلم الفيزا على الايميل بتاعك. بس خد بالك، البساطه شكلها حلو بس التفاصيل هي اللي بتفرق ما بين القبول والرفض. قبل ما ندخل على الاوراق المطلوبه لتاشيره دوله البانيا، لازم تفهم اهم سؤال عند السفاره: الشخص ده هيرجع بلده تاني ولا لا؟ لو الاجابه هتتقبل، لو الاجابه لا وما اثبتش هتترفض. يعني مش مهم الورق بس، المهم القصه اللي بيحكيها الورق بتاعك. لما نيجي نتكلم على متطلبات تاشيره دوله البانيا، ففي المقام الاول جواز سفر ساري لمده لا تقل عن 3 شهور. تاني نقطة الصورة الشخصية، ودي من أصعب الحاجات اللي هتواجهك وأنت بترفعها. لازم تكون مقاس 46 في 36 سنتي، خلفية بيضة، ما يكونش عدى عليها 6 شهور، وحرفيا دي أصعب حاجة أنت ممكن ترفعها على المنصة. إثبات العمل بتاعك، وهنا لازم تثبت إن أنت عندك حاجة تربطك ببلدك كاتش ار ليتر أو سجل تجاري أو كيت دراسي. لو ما عندكش لازم تقنعهم ان انت هترجع بلدك تاني. نيجي عند الاقامه، وهنا بيتطلب منك ان انت تقدم يا حجز فندق باللغه الانجليزيه او دعوه جايه لك من هناك. والاسعار بتاعت الفنادق هناك غاليه نسبيا عن دول اوروبا ولكن مش رخيصه. لما نيجي نتكلم على حجز الطيران، فانت لازم تقدم تذكره ذهاب وعوده، مش لازم تبقى مؤكده، ممكن يبقى حجز مبدئي. وخلي بالك ان الطيران من اغلى الحاجات اللي هتواجهك في السفريه دي. اثبات القدره الماليه، وهنا انت لازم تقدم كشف حساب بنكي لاخر 12 شهر ليك عليه عمليات سحب وايداع، ويكون فيه 44 يورو على الاقل لكل يوم هتقعدهم هناك. واهم نقطه في فيديو النهارده هو الابلكيشن. هنروح مع بعض على المنصه نملاه، ما تسيبش الفيديو عشان خاطر فيه معلومات كتير تهمك. يلا بينا. اول ما تفتح اللينك هيبدا يظهر معاك هنا، هيقول لك ابلاي، وبعد كده الدفع، ولو هتتابع الفيزا بتاعتك تبدأ إن أنت تقول له apply now. هيبدأ يقول لك البروسيس اللي أنت هتمشي عليها. هيبدأ يفتح معاك ال personal information. هتبدأ إن أنت تختار الكانتري بتاعتك والمكتب هيكون فين، واسم العائلة، آخر اسم موجود في الباسبور، والاسم الأول بتاعك، وتاريخ الميلاد، ورقم البطاقة بتاعتك ال ID number، ومكان الميلاد. بعد كده يقول لك الجنسية. تبدأ إن أنت تختار الجنسية بتاعتك والجنسية الأساسية بتاعتك، أو معاك جنسية تانية إن أنت تبدأ إن أنت تكتبها، والنوع، والحالة الاجتماعية بتاعتك، واسم الأب، واسم الأم. ولو معاك تصريح إقامة هتقول له يس أو نو، تقول له نيكست. هيبدأ يطلب منك التفاصيل الخاصة بالباسبور بتاعك، هتقول له عادي ناشونال باسبور. بعد كده رقم الباسبور بتاعك ومكان الإصدار بتاعه تبقى موجودة في الباسبور. وهيبدأ يقول لك لو انت عايش في بلد تانية غير بلدك الأم، لو قلت يس فهتقول له ان انت عايش فين، وهتطلب ان انت تقدم تاريخ الإقامة بتاعتك. لو انت هترجع بلدك تاني فهتقول له نو، وتبدأ ان انت تكمل. وهنا بيسألك هتبقى تأشيرة فردية ولا لأ، فانت هتقول له على حسب. تمام، ده اختياراتك. والتايب بتاعها سي، وانت رايح لإيه. طبعا هتقول له سياحة. وبيقول لك هتوصل لوحدك ولا معاك حد، وده additional عادي ممكن ما نجاوبش عليه. تبدأ تقول له تاريخ الوصول،
وتاريخ المغادرة بتاعتك من البلد، وانت عايز التأشيرة بتاعتك قد ايه وهتقعد فترة قد ايه، الديوريشن بتاعتك، عدد الأيام. هيبدأ يطلب منك انت هتسافر بإيه. طبعا هتكتب له بقى طيران، وهتوصل فين بالظبط. تبدأ تختار المكان اللي انت حاجز فيه الإقامة بتاعتك أو اللي انت هتقيم فيه، والوظيفة بتاعتك تبدأ ان انت تكتب له الوظيفة. ولو هتروح أي دولة تانية هتقول له معاك تصريح ليها، تبدأ ان انت تدخلها، ومكان الإصدار بتاعها. وتحت لو معاك أي حاجة خاصة بيك، تأشيرات شنجن أي حاجة، تبدأ ان انت تدخلها. تبدأ ان انت تقول له نيكست. هيبدأ يطلب منك تفاصيل العائلة بتاعتك لو حد مسافر معاك. لو محدش مسافر هتعمل نيكست. بعد كده مكان الإقامة بتاعتك هناك، تبدأ إن أنت تدخل بقى اسم الفندق بتاعك، التفاصيل الخاصة بيه. هيبدأ يقولك هتدفع ازاي، هتقوله إن أنت هتدفع كاش وكريدت. بيبدأ يقولك طبعا أنت هتدفع هناك ازاي، فتبدأ إن أنت تختار مثلا كريدت كارد. هنا انشورانس فهنعمل نيكست. هنا additional information، عنوانك طبعا والايميل بتاعك. وهنا بقى هنعمل الابلود للدوكيمنت بتاعتنا اللي احنا اتفقنا عليها، وبعد كده هتعمل فاينلايز. بعد ما شفنا الفيديو مع بعض فعلا كان عندي مشكله في ان انا ارفع الصوره، بس تقدر ان انت تبعت لي في الكومنت او تبعت لي على الانستجرام، هرد عليك اقول لك تعمل فيها ايه. بس اصريت ان انا انزل الفيديو عشان الطلب مني خلال الفتره اللي فاتت. ونرجع للمهم، اهم الملاحظات اللي انت لازم تاخد بالك منها: اي نقص في الاوراق هيسبب لك رفض. الاوراق بتاعتك تكون مترجمه للانجليزيه او الالبانيه. لما تيجي تدفع لازم يكون من خلال البنك مش سكرين شوت. عندك 15 يوم تقدر ان انت تدفع فيهم. تكلفة الابلكيشن بتاعهم الخاص بيهم 62 يورو. الدفع عادة بيكون بعد الموافقة المبدئية مش من أول التقديم، وعادة الرد بيجي من السفارة خلال من 15 ل 30 يوم. يعني لما تقدم على ألبانيا لازم تقدم قبلها بفترة، ما تقدمش قبلها بأسبوع. لو لا قدر الله جالك رفض تقدر إن أنت تستأنف خلال 5 أيام، أو إن أنت تقدر تعيد التقديم تاني بس بعد 3 شهور مش قبل كده. أهم حاجة تفهم سبب الرفض وتبدأ إن أنت تعالجه. دلوقتي انت معاك كل حاجه تقدر تقدم بيها على تاشيره دوله البانيا. لو محتاج اي استفسار هسيبك تكتب لي في الكومنت او تقدر تبعت لي على الانستجرام. وما تنساش اللايك والسبسكرايب. انا محمد امام وده المخبر السياحي. دمتم بخير. سلام.